ورحمة الله، تعتبر الكيمياء من أهم وأقدم العلوم التي تطرقت إلى دراسة المادة وخصائص المادة بصفة عامة، اعتمادا على عدة أنواع من التفاعلات، منها تفاعلات أكسدة اختزال، تفاعلات حمض قاعدة، منها كذلك تفاعلات في الكيمياء العضوية، تفاعلات الأستراحة الماء التي تمكننا من تصنيع جميع المواد الغذائية والمشروبات الغازية إلى آخره. إذا نلاحظ بأن الكيمياء ساهمت بشكل كبير في تطور عدة مجالات، منها المجال الطبي، كذلك مجال صناعة الأدوية وصناعة العقاقير، يعني مجال الصيدلة بصفة عامة إلى آخره. معكم رضوان بوجيل، مرحبا بكم في قناة آن ساينس. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا تقديم عام على الكيمياء، البرنامج الثاني بكالوريا. ان شاء الله غادي نبداو التذكير نتاعنا. كيف تعرفوا باللي يعني الكيمياء ولا الفيزياء دائما تكون عندنا مقادير فيزيائيه اللي تنعبروا عليها بواحد الوحده القياس. دونك تيخصنا نعرفوا الوحدات القياس بالنسبه لكل مقدار فيزيائي. دونك بالنسبه لي زونيتي qu'il faut savoir ou bien qu'il faut prendre par cœur. Alors عندنا quelques grandeurs. اللي هي الاول grandeur اللي خصنا نكونوا ضابطين مزيان سي لا كونتيتي دو ماتيير اللي هي كميه الماده. Alors grandeur de la quantité de matière est exprimée en petit m. L'unité de la quantité de matière est toujours en mol. Donc فاش تنقول لك كميه الماده الرمز ديالها هو بوتيتين، المقدار الرمز ديالو هو بوتيتين والوحده ديالو هي لا مول. الوغ الا دزنا لا ماس الكتله في الكيمياء تنعبروا عليها بالغرام. دونك هادو شي حوايج اللي خصنا ضروري نكونوا متفقين عليهم، يعني تنقراوهم نهار بدينا لا فيزيك، ولكن الا ما كناش عارفينهم ضروري غادي نتوحوا في مشاكل من بعد في القواعد ولا العلاقات الاخرى اللي غادي نتوصلوا لهم. اذا الكتله دائما اون غرام في لا شيمي، مي في لا فيزيك لا ماس تكسبريمي اون كيلوغرام. دائما الفيزياء الكتله تنعبروا عليها بالكيلوغرام. وغادي نشوفوا لا ماس مولير غران تيم هي الكتله الموليه. الكتله الموليه يعني الكتله ديال مول واحد من واحد العنصر كيميائي معين اللي هي الوحده ديالها الغرام باغ مول. غرام باغ مول. ou bien الا ما قدرناش هاد الباغ هادي تنديرو غرام مول موان زان كميات. دونك شفنا 3 غروندور et 3 unités. Donc chaque grandeur a une unité de mesure ديالو. alors غادي ندوزو لا كونسونطراسيون سي او ترمزو ليها بين معقوفتين وتنديرو النوع الكيميائي اللي بغينا نهضرو على التركيز ديالو داخل المحلول. alors تركيز la concentration est toujours exprimée en mol par litre ou bien mol litre moins 1. متفقين؟ اذا هادو مقادير اللي غادي نستعملوهم يعني بطريقه دائما غادي نكونوا تنستعملوهم في جميع التمارين. الوغ غادي نزيدوا واحد المقدار اخر اللي هو ما يسمى بالسي ام، التركيز الكتلي، لا كونسونطراسيون ماسيك ou ce qu'on appelle la masse volumique، الكتله الحجميه. سواء التركيز الكتلي ولا الكتله الحجميه الوحده ديالهم هي الغرام باغ لتر، يعني الغرام لتر موان 1 ou bien الغرام باغ متر كوب. غرام باغ لتر ou bien غرام باغ متر كوب. اذا هاد لي غروندور كاملين خصنا نكونوا ضابطينهم. كاينين كذلك مقادير فيزيائيه اخرى خصنا نكونوا ضابطينهم. هادو شفناهم في ترون كومون، شفناهم في باك 1 في الدرس الاول اللي هو المقادير الفيزيائيه المرتبطه بكميات الماده. اذا بيان سور فاش تنهضروا على الحجم بغينا نزيدوا اخر مقدار اللي هو لو فوليوم. الحجم في اسمها لو فوليوم، لا نوتاسيون ديال لا غروندور سي في، الوحده ديالو لتر او لا المتر كوب. فوالا. اذا اخر مقدار شفنا هو الحجم، عبرنا عليه بالوحده لتر ولا الوحده متر كوب. اذا غادي نحاولوا نشوفوا بعض العلاقات اللي تيمكننا من حساب كميه الماده. علاش بدينا اول حاجه بكميه الماده؟ لان الكيمياء قلنا بصفه عامه ساهمت بشكل كبير في تطور عده مجالات، وقلنا هذا التطور هذا يعني اعتمدنا على تفاعلات كيميائيه باش ممكن توصلوا للمحاليل اللي تنستغلوها في كاع المجالات. الوغ فاش تنبغي نكتب تفاعل كيميائي تنكتب واحد العنصر ا باغ اكزومبل زائد واحد العنصر بي تعطيني سي بلس دي. تفاعل كيميائي مثلا، الوغ تفاعل بين ايونات النحاس مع فلز الفضه تعطيني فلز النحاس زائد
ايونات الفضه. مثلا الا خديت هذا التفاعل، الوغ التفاعل الكيميائي تنكتب التفاعل ديال ايون مع ذره، يعني تفاعل بين عنصر وعنصر. يعني انا قبل ما ندرس التفاعل خصني نعرف ديك الكميه اللي بغيت نفعل شحال من عنصر عندي فيها. الوغ فاش تنهضروا على شحال من عنصر، فاش تنقولوا شحال من عنصر عندي، هو المفهوم ديال هذا المقدار اللي هو كميه الماده. اذا هذه كميه الماده في الاصل فهي تحدد عدد المكونات الموجود في العينه. دونك فاش تنقول لك انا لا مول، اللي خصنا نعرفوا يعني سوزونتوندو دائما فاش تنقول لك لا مول، يعني واحد مول راه il est équivalent. Alors la mole, elle est équivalent à la constante d'Avogadro Na qui est égale à 6,02 fois 10 puissance 23. 10 puissance 23 واحد العدد اللي كبير بزاف. اذا دائما داكشي فاش تنحسبوا كميه الماده تنعبروا عليها بالمول. علاش؟ لان المول قلنا هي فقط وحده، يعني وحده القياس التي تحولنا من واحد السلم ماكروسكوبي لواحد السلم ميكروسكوبي. اذا عوض ما نقولوا واحد العدد كبير كل ساعه تنقول المول، والمول هو واحد العدد كبير. متفقين؟ اذا باش نحدد انا عدد المكونات غادي ندخلوا في القواعد اللي عندنا. القاعده الاولى اللي عطاتنا باللي لا مول هو ثابته افوغادرو، هذه تنستعملوها في الفيزياء النوويه، كنا شفناها في ترون كومان بان كميه الماده هي عدد المكونات على ثابته افوغادرو. دونك هذه تستعمل في جميع الحالات. Donc N, elle représente le nombre de constituants. Alors nombre, NBR, nombre de constituants. عدد المكونات. فوالا. الوغ غادي نشوفوا القواعد الممكنه اللي كاينه عندنا باش نحسبوا هذه كميه الماده. كاينين على حسب الحاله الفيزيائيه ديال الماده. الوغ غادي نشوفوا ليطا غازو، وغادي نشوفوا ليطا ليكيد اي سوليد، وغادي نشوفوا اون سوليسيون. كاسكون الوغ عندنا الا هضرنا على ايطا غازو، الحاله الغازيه. الوغ ايطا غازو كتعرفوا عندنا واحد المعادله شفناها في ترون كومان اللي هي معادله الغازات الكامله. الوغ بي في ايكال ان ار تي. هاد المعادله تنستخدموها بزاف، يعني في واحد الملف ولا في واحد الوحده عندنا اللي هي تتبع الزمنيه تحول كيميائي. الوغ باقي غادي نشوفوا هاد العلاقه غنطرقوا لها. المهم ليسونسيال هو نعرفوا العلاقه. تي تتمثل لنا درجه الحراره، ار لا سي اون كونستانت، لا كونستانت دي غاز بارفي، ان هي كميه الماده، في الفوليوم ديال الغاز، و بي لا بريسيون ديال الغاز. متفقين؟ اذا هنا عندنا واحد دو غروندور اخرين غادي نزيدوهم اللي هما بي و تي. بي سي لا بريسيون. الوغ اون اوتر غروندور غادي نزيدو لونيتي دو ميزور دو لا بريسيون سي لو باسكال، و تي سي لا تمبيراتور. الوغ اون اوتر غروندور l'unité de mesure de la température c'est le degré Kelvin, c'est pas le degré Celsius. Alors غادي نشوفوا transformation du degré Kelvin degré Celsius. دونك عندنا هذه العلاقه رقم واحد انطلاقا منها ممكن نجبدوا كميه الماده. تتبقى عندي n est égal PV sur RT. فهمتين؟ او لا ممكن نستعمل القاعده بالنسبه لجميع الغازات. هذه هي في الحاله ديال لي غاز بارفي، يعني الغازات الكامله اللي هي الحجم ديال الغاز على الحجم المولي. فوالا. اذا لا بغينا نحسب عدد المكونات ديال واحد الغاز، سواء غادي نستعمل القاعده الاولى اللي جبناها من معادله الغازات الكامله، ولا القاعده الثانيه اللي الاصل ديالها كذلك هو هذا. اذا غادي نشوفوا بالنسبه للحاله الثانيه اللي هي الحاله الصلبه والحاله السائله. الوغ دابا غادي نهضروا على ليطا ليكيد اي ليطا سوليد، يعني الحاله الصلبه والحاله السائله. الوغ كيف تتعرفوا كميه الماده اللي جسم صلب؟ الا بغيت نحسب كميه الماده مثلا ديال واحد 50 غرام من الملح اللي هو كلورور الصوديوم NaCl ملح الطعام. الوغ تنقد الكتله اللي عندي على الكتله الموليه ديال المكون اللي هو NaCl. متفقين؟ دونك الكتله الموليه دائما عندك في المعطيات، سواء تنعطيك الكتله الموليه الذريه وتنقول لك حسب لي الجزيئه، ولا تنعطيك الكتله الموليه الجزيئيه بطريقه مباشره. اذا هنايا القاعده الاولى اللي عندنا بالنسبه للحاله الصلبه، كميه الماده N تتساوي الكتله
على الكتله الموليه. هادي كلشي تعرفها، قاعده كلاسيكيه معروفه نخدموا بها في الكيمياء. متفقين؟ اللي ممكن نكتبوها كذلك على الشكل التالي، اللي هو الكتله الحجميه في الحجم على الكتله الموليه. لماذا؟ لان الكتله هي الكتله الحجميه في الحجم. حتى نعرفوا هذا المقدار نتاع غو اللي كتبت لكم هنا، هو الوحده ديالو بالغرام باغ لتر. هو هذا المقدار ديال غو، الوحده ديالو هي الغرام باغ لتر، يعني لتر موازن باغ لتر. الغرام وحده لقياس الكتله، واللتر وحده لقياس الحجم، يعني ان هاد غو هي الكتله على الحجم. الوغ انطلاقا من هذه القاعده ديال ان غو هي الكتله على الحجم، ممكن نستنبطوا هذه القاعده الاخرى. الوغ الا كانت عندي غو ايتيغال لا ماس ديال العنصر على الفوليوم ديالو، انطلاقا من هذه القاعده غادي نلقى بلي الكتله تاع النوع اكس هي غو في الحجم. اذا الى خديت هذه الكتله هذه وعوضتها هنايا، غادي نحصل على القاعده ما بين كميه الماده والكتله الحجميه والحجم والكتله الموليه. الوغ عندي علاقه اخرى اللي تتربط لي كميه الماده بالكثافه، اللي هي كميه الماده تاع النوع اكس تتساوي هاد الكتله الحجميه ممكن نعوضها بالكثافه في الكتله الحجميه الماء. اذا غادي تولي عندي الكثافه نتاع العنصر اكس في الكتله الحجميه الماء في الحجم الكل على الكتله الموليه. فوالا، الكل على الكتله الموليه. اذا هاد العلاقه هادي منين جاتني من هادي. اشنا هي الطريقه اللي درت؟ فقط درت التعويض ديال واحد القاعده. غادي نخليكم تقبطوا واحد السكرين ديال الطابلو، ومن بعد غادي نشوفوا البرهان ديال هاد القاعده هادي اللي هو الاصل ديالو الكتله على الكتله الموليه. اذا هنايا هاد القواعد اللي زدتكم، هاد القاعده هادي اللي زدنا هنايا هي وهاد القاعده الاخرى اللي زدنا هنايا، هادو في الحاله الا ما عطاكش بطريقه مباشره قيمه الكتله. متفقين؟ اذا سواء تدخل لك الكتله الحجميه ولا الكثافه.